مرحبا بسلامة الله بمطار الدار البيضاء محمد الخامس، والساعة تشير 9:30 حسب التوقيت المحلي. درجة الحرارة الخارجية تسجل 4 درجات مئوية. لو خوت، اجيو نهضروا على موضوع الجاليه، واللي قالت الصحيفة بان عملية مرحبا هذا العام لم تكلل بالنجاح. بنسولك يا ايتها الصحفية او الصحافه، ما سولتوش راسكم؟ ما كلتوش راسكم واحد شوية ديالنا؟ لا، حتى في القنوات المغربيه، علاش ما كتقولوش علاش الجالية ما هبطاتش هذا العام؟ اش تقول في هذا الشيء محسن؟ ها انت، الله الا طاح ديال العجبانه. هنا جينا دابا، فين كاينين حنا بعدا؟ احنا كاينين دابا في البرتغال، بورتو. شوف هاد الناس علاش تيبكيو في المغرب، مال مراكش خاويه. البحر ديال. مال الشمال خاويه، مراكش خاويه، كلشي تيبكي علاش الجالية ما داخلاش. اما من اهم الاسباب علاش بحال هكا، شوف دابا حنا فين مخاويين، حدا حنا البحر. قاعدين قدام البحر اخويا، ماشي مو قدام البحر. شحال هاد القهوة هادي؟ القهوة اخويا جينا في اورونس. اورونس قدام البحر. 51 اورونس، 15 درهم. 15 درهم. حدا البحر. انت في البرتغال. في البرتغال. في البرتغال يا حسرة، بورتو. وسبينيو من احسن البحور في بورتو. و 15 درهم. دابا هادي باش تشدها في المغرب، في مراكش، لا كادير ولا طنجه، دابا بيقول لك 35 درهم. 35 درهم خاصك. واخا فين غاديين؟ واخا فين غاديين بهذا الجشع وبهذا الشيء هذا؟ راه شي غاديين خارجين على البلاد، كلشي بياكل، كلشي بياكل وكلشي طامع فيك. الصراحة الجالية عيات، عيات ما تنبح، عيات. ما انا كنهضر لانني اصلا انا مقروصه من هذه القضيه. تنقول لكم بانه الناس ملي كيهبطوا راه كيبانوا لكم بحال شي عمله، ما كيبانوش لكم الناس صحاب الخارج، كان لكم غير فلوس، ما كانبانوش لكم الناس من لحم ودم. لا يعقل انك تبغي تهبطي للبلاد في الصيف، خاصك تضربي العام كامل كي غدير. كاين اللي كيخدم مسكين extra، كاين اللي كيخدم extra باش يخلص غير الطياره. واش عباد الله، واحد غي aller و retour ب l'escale، دردف انت في l'escale ولا ما نعرف شنو، فين كيخشيوك، في البرتغال ولا في اسبانيا ولا فين، باش انت اصلا تخلص 1200. خلاص direct، هذيك ما هضروش عليها، وصح حتى 2000 الاورو للشخص الوحيد. اويلي، واللي جايب 3 4 5، هادو خمسة الاشخاص مساكن، هادو خلاص هادو حكمتوا عليهم يجلسوا هنا ما يخرجوش هادو. نا هادي ما تتفكروش فيها. الطيارات في البلاد والشوا، عباد الله الشوا، راه تنقولوها ونعاود نقولوها، راه قلنا لكم بزاف، راه حنا الجالية راه ماشي فلوس، حنا راه بشر، بشر. ملي نكونوا جايين كتنبحوا فينا، حنا باقي كاع ما وصلنا للبلاد. واش عباد الله، طيارة ما كاملة 2 ساعتين ونص المكانة غير غتحطني نحط انايا 1,200,000 الاورو، او 1,200,000 الاورو، نمشي اخويا ندوزها مبرعه، مبرعه سيمانه، بركة عليا انا سيمانه، ما نطيب ما ندير حتى وزه، حتى البشر ما يصدعك، حتى شي واحد ما يدق عليك مع الثمانية، حتى واحد ما يجي يقول لك مشاكيلو، حتى واحد ما يجي يرونك ويرون لك اصلا العطله. لان اصلا حتى المشية البلاد راه فيها واحد stress، راه ما نعاودش لكم، راه كتمشي كديري plan، كتصدقي ما مدوزه لها، كدوزيها العائلة، ما كديريش شي حاجه، راه ما كتمشي تسافري، ما كتمشي دوزي شي حاجة واعره، كتبقاي عاطيها غير العائله، العائلة حتى كترجعي. شوفوا الناس stress اللي عايشين، وكيجيو يدوزوا مع العائله، ومع ذلك خصهم يخلصوا هاد الفلوس كاملين. هذا غير l'aller وال retour. ما نهضروش على ملي كتهبطي رجليك كتبان فيك الطبعة ديال الخارج وانت كتكحبي انت الفلوس من دخلات المطار، ملي كيشوفك مول الطاكسي كيضوبل لك الثمن، كتمشي غير تباركي يخرج فيك مول ال parking، كيشوف ديك الاي ديال اوروبا راه تيخرج فيك عينيه. هو اصلا كيشد 3 اورو، يقول لك لا، حطي لي 10 اورو. اصحاب الخارج هذا راه بيضربني انا السيد. باي حق كتنتاكو هادشي كامل؟ وباي حق الجالية ملي كتهبط كديروا عليها كلشي ال doublage؟ بالنسبة للناس اللي كيبيعوا، كيعرفك صحاب الجالية تيقول لك ايوا شوف انا راه كنربحي في الصيف. واش اخويا تربح على ظهري انا؟ سير اخويا شوف لك شي خدمه، ماشي انا نهبط في الصيف تربح على ظهري انا ال double. هاد القضية هادي خاصكم تاخذوها بعين الاعتبار. الانسان، انا تنقولها، الناس اللي كانوا فاتوا مشاو للبلاد، ديك الجيل اللي كان راه ما بقاش، ولا واحد الجيل فايق وعايق. ولينا كنشوفوا بانه نقدر انا 2 سيمانات نمشي ندوزها في اوروبا، مع انهم كيخلصوا الضريبة اكثر، كيخلصوا الناس بواحد الصفة كبيره، يعني حتى الناس كيخلصوا مزيان والضريبه كبيرة وكلشي كبير، ومع ذلك اخويا ملي كتمشي ولا اختي كتمشي تمشي دوزي الصيف ديالك في شي قنت كتخلصي ثمن قليل. يعني انا ديك التماره باش تخرج عليا اختي 7 المليون ولا 8 المليون l'aller retour المغرب، على اساس اني غير نمشي نشوف ونجي. ولا الانسان كيرد بالو، هذا راه تمشي التسبيق ديال الطوموبيل هادي نا. لذلك انا كنقول للناس المسؤولين ردوا البال، دابا راه الجالية قليله، العام الجاي غتقلال، غتقلال تتولي ما تجيش، والمغرب محتاج العملة الصعبة ديال الجالية المقيمه في الخارج. ردوا البال، تهلاو شوية في الجاليه، ديروا شي تخفيضات، بينوا لنا بانكم باغينا نجيو. عملية مرحبا حنا كنشكروا على الترحاب، ولكن انا براسي مشيت في عملية مرحبا، في الطريق مرحب بيا حتى شي حد، بغيت غير في stop نشوف شي حد، ما شفت كاع هاد العمليات هادي. انا القضية ديال العملية كاينه، دايرها لنا جلاله الملك محمد السادس، كنشكروا على هادشي، ولكن الناس دوك النويس، الناس اللي كيخدموا في هاد القضية هادي، فينكم فينكم؟ راه البلاد محتاجه ناس كيخدموها ديال بصح، محتاجه ناس كيفكروا في الناس اللي هما الجالية المقيمه بالخارج. لذلك كنقول لكم ردوا البال، ديروا شوية وردوا البال مع الجاليه، لانه الصراحة ما بغيناهاش تجلى كما هي اكثر مجليه. ما اكثر الناس هاد العام ما هبطوش، مشاو دوزوها في قناة وحدين اخرين. لذلك كنقول لكم فكروا فينا شويه، فكروا فينا شويه، الله يرحم لكم الوالدين. مشيتي عند مول الحوايج بيشير عليك، مشيتي عند مول الماكلة بيشير عليك، مول القهوة بيشير عليك، صحاب كلشي باير. الرادار تا هما حاضرين، تا هما الزلاق تورك ولك على البروسي، كلشي بياكل داكشي باش بنادم شبع في البلاد، ما بقاش اخويا. هادشي يقول لك اخا مال مراكش خوان. تيقول لك مع المراكش. علاش خوان؟ بسبب هادشي هذا. قهوايه ب 15 درهم قدام احسن بحوره، حنا مريحين ناكل الرملة. القهوة في مراكش ما كاين لا 15 بحر لا درهم والو. وقهوه زينه، هي داك الشيء في مراكش هي القهوة بعدا كاع ما بقات القهوة في مراكش. تيقول لك وفي مراكش القهوة مع الشانتي تيقول لك 25 درهم، 30 درهم normal. يلا تجي حشومه. ما تجي حشومه. هما في اكادير البحوره 35 درهم. الله يلعب عراس. كيسو على بنادم، كيسو بنادم يربح شوية ويقنع بالقناعه باش بنادم يجي وكل. الله يجي ما خلق وصافي، هادشي اللي والله يجيب شي تاوال. هادشي اللي كاين نطلبوا منه. شي ماشي في الشرق الخير. هادشي اللي كاين، الله يجيب شي وبنادم تاوال. حتى هو لا شاف الغلا تما راه عطا الله خاف يمشي. هذاك الشيء اللي يخرج كاين. حتى هو يجيب شي دور على برا ويشوفو. الله يجيب شي تاوال للجميع. هادشي اللي كاين، الله يجيب شي تاوال.